صباح الخير. النهارده ان شاء الله هكلمكم عن موضوع ده الموسم بتاعه. احنا في منتصف الخريف بداية الشتاء. لو زرت اي مستشفى دلوقتي هتلاقي فيها قسم الاطفال وطوارئ الاطفال مليانة باطفال من عمر 6 شهور لسنتين بيكحوا وعندهم صعوبة نفس ومحطوطين على اكسجين. ايه اللي عندهم بالظبط؟ عندهم التهاب القصيبات الهوائية. التهاب القصيبات الهوائية هو التهاب بيصيب الرئة، الجهاز التنفسي. في الموسم اللي احنا فيه بيجي في البداية بدور برد بسيط، شوية رشح، شوية كحة بسيطة، فقدان شهية خفيف، حرارة ممكن تكون موجودة ممكن ما تكونش ملحوظة، لكن هي دي الأعراض بتبقى بسيطة في الأول. أطفال كتير بيجي لها كده وبيمر، ممكن أطفال تانية يزيد معاها الأعراض، وده اللي يهمنا النهاردة. يهمني أنا النهاردة إن احنا نطلع من الحلقة دي وإحنا عارفين إيه العلامات اللي لو أنا وجدتها في ابني أتحرك على طول للمستشفى. مبدئيا اول حاجه بالنسبه لي كأم هلاحظها هي رضاعه ابني. لو هو الدور قلنا زي ما قلنا فقدان شهيه بسيط، يعني معناها انه بيقبل الرضاعه، لكن اما لو حصل رفض للرضاعه او مش بيقدر يرضع اصلا، دي اول علامه خطر هتاخدي بالك منها. نمره 2، استمرار الحراره اكتر من 38 ليومين او 3 ايام، معناها ان في مشكله. نمره 3 عندنا هي صعوبه النفس، وصعوبه النفس دي علامات مش بتبدأ كلها في وقت واحد، بتبدأ بالتسلسل، وكل ما تزيد معناها ان احنا عندنا مشكلة. من ابرز العلامات دي هي ناخدها من فوق، عندنا في الانف هنحس ان الانف بتوسع، انف الطفل بتوسع زي كده. عندنا كمان هننزل تحت شوية هنلاقي فوق هنا كده في المنطقة دي فوق عظمة القص الطفل بياخد نفسه فبتدخل لجوه لأنه هو بيعاني عشان ياخد نفسه. هننزل نكشف صدر ابننا هنلاقي عضلات صدره التنفسية شغالة بشدة عشان تسحب الهواء، برضو تدخل الهواء بصعوبة، ففي نفس الوقت هنلاقي عضلات الصدر بتدخل لجوه، هنشوفها زي الفيديو ده. كمان عندنا تالت حاجة ممكن نتكلم عنها هي، أو رابع حاجة نتكلم عنها، وهي النتة. الطفل بينت يعني زي الصوت ده. كمان ممكن تسمعي صوت أزيز أو الصفير، اللي هو زي لو اللي عنده حد عنده طفل عنده حساسية أو هو نفسه عنده حساسية، صوت التزييق بتاع الصدر ممكن تسمعيه مميز. آخر حاجة خلاص كل ده حصل والطفل مش عارف ياخد نفسه ومفيش أكسجين بيوصل للأنسجة، هيزرق. وكده احتي وصلتي لمرحلة متأخرة جدا، ويا ريت ما توصليش ليها في البيت. بس لو حصل ولاحظتيها أرجوكي ما تستنيش في البيت. شفايف طفلك هتبان زرقاء وبعد شوية هو كله هيبان أزرق، بس هتلاحظيها الأول أكتر في الشفايف، أكتر شفايفه. تمام. وطبعا زي ما احنا عارفين صعوبة النفس بيبقى معاها كمان زيادة معدلات النفس. يعني الطبيعي حسب العمر، كل عمر بيبقى ليه رقم معين المفروض ما يزيدش عنه معدلات النفس، لكن في حالتنا هنا في أطفال هتجيب معدلات أعلى زي ما احنا شايفين كده. دي المعدلات المناسبة لكل فترة من فترات عمر ابننا. ده قلنا كده علامات صعوبة النفس. في علامة مميزة جدا لازم تاخدي بالك منها، وهي الحفاض بتاع ابنك. ماله الحفاض؟ المفروض ان هو لو بياخد كفايته من السوائل
فبيعدي بول بمعدله ثابت. لكن اللي هيحصل لما هيبقى عنده فقدان للشهية ثم بعد كده عدم قدرة على الرضاعة وهيدخل في جفاف نتيجة كمان مجهوده التنفسي اللي بيستهلك جزء كبير من طاقته، هيحصل اضطراب في سوائل جسمه بكذا طريقة ملناش دعوة بيها. المهم اللي هيحصل دلوقتي ان احنا هنلاحظ ان الحفاض بيقعد على الاقل بالست ساعات مفيش اصلا حفاض بيتبل، يعني ما بيعملش بول. ابنك دخل في مشكلة، ارجوك توجهي لاقرب طبيب عشان خاطر يساعدك في ان يتعامل مع الموقف. طيب ابنك عنده اعراض خفيفة والحمد لله واخدين بالنا من علامات الخطر، اعمل ايه في البيت طول ما فيش مشاكل؟ تعملي حاجتين: تضمني اخده سوائل مظبوطة، لو بيرضع طبيعي او صناعي كافي جدا، لو بياكل خلاص بعد الرضاعة او مع الرضاعة يبقى نضمن ان فيه سوائل دفء، سوائل كتير بيشربها كتير. طيب السوائل اللي بيشربها كتير دي مش بالغصب يا جماعة، يعني انا اعرض على طفلي لكن ما اجبرهوش، ولو لاحظت انه مش قادر خلاص يبقى انا عندي مشكلة، دخلنا في علامات الخطر، نتوجه لأقرب مستشفى أو أقرب طبيب متابعين معاه. طيب دي نمرة واحد. نمرة اتنين، قلنا النفس، صعوبة النفس. انت دورك فيما يخص صعوبة النفس في البيت في البدايات هو تسليك الأنف، إما بنقط محلول ملحي ببخاخ زي بخاخات ماء البحر، أو أخيرا بالبلب سيرنج زي دي. كده تبقى انت عملتي اللي عليكي واستطعت ان انت تعرفي ابنك عنده ايه بسرعة وتلقطي علامات الخطر وتوجهيه لأقرب مكان يقدر ياخد منه فايدته. طيب ممكن ندي مضاد حيوي؟ لا، ما نديش مضاد حيوي. احنا قلنا في الأول ان العدوى عدوى فيروسية، والفيروس هنا مفيش اي تأثير للمضاد الحيوي عليه إلا إذا استمرت العدوى فدخل في مضاعفات من ضمنها الالتهاب الرئوي، وقتها هيحتاج مضاد حيوي، وغالبا في المرحلة دي هتكون علامات الخطر اللي قلناها ظهرت وهيكون مكانه في المستشفى مش في البيت. اتنين، ممكن يحتاج اكسجين، ممكن، بس مش في البيت، برضه مكانه في المستشفى. طب أدوية الكحة، أدوية الكحة ملهاش أي لازمة في حالات التهاب الشعيبات الهوائية، وأغلب أدوية الكحة في العمر الصغير ده مش أبروفد، مش موافق عليها، فمش هتلاقي مكان بيعتمدها، فملهاش لازمة تديها. هي هتديك انت راحة نفسية ان انت بتدي علاج، لكن هي مش مفيدة بشيء. دي أدوية الكحة. أدوية البرد والاحتقان نفس الكلام بالنسبة لها، لأن هي أيضا بالنسبة للعمر ده أغلبها مش معتمد. أتمنى إن شاء الله أن أكون قدمت معلومة تفيد حد منكم، وأتمنى أن لو في أي سؤال أو استفسار تبعتهولي على الصفحة أو على القناة. إن شاء الله نلتقي في موضوع تاني قريب. شكرا جزيلا.